lexique, activité d'évaluation. Je m'évalue. Relève les antonymes dans le texte suivant. خرج الأضداد من هذا النص. الضاد غادي نسطرو عليهم بلون موحد. Chère Fatima, عزيزتي فاطمة. J'espère que tu as passé de bonnes vacances. أتمنى أنك تكوني دوزتي de bonnes vacances. عطلة جميلة. Les miens n'étaient pas mauvaises. ديالي أنا يعني العطلة ديالي أنا ما كانوش خايبين. إذا هنا الأول حنا اكتشفنا الأول الضاد الأولين بون زوينين خايبين mauvaise. Nous avons fait un cours درنا un cours قصير séjour إقامة قصيرة à la montagne جلسنا في الجبال واحد شي شوية et un long séjour à la mer وجلسنا إقامة طويلة في البحر. إذا احنا لقينا جوج أخرين court long قصير طويل. L'eau y était très chaude. الماء كان تما سخون بزاف. هاد إي راه كتعاودنا هاد لا مير كتعاودنا لا مير باش ما نعاودوش لو ايتي تري شود لا مير تاني نعاودوها يولي تكرار كتعاود هاد إي هاد برونون تري شود هي وحده. الوغ كانت الماء سخون دافي في البحر. الوغ كيل ايتي فرواد دون لي ريفيير دي مونتاني ولكن كانت بارده في الوديان ديال الجبال ريفيير دي مونتاني. اذا هو جوج اخرين شود فرواد دافيه ولا سخونه. سخونه هذه ماشي دافيه. تياد هي دافيه. فرواد بارده. جي دورمي دون لا تونت نعست فين في الخيمه. لا تونت هي الخيمه. نعست في الخيمه. كي فالي مونتي اي ديمونتي واخا كان خاصني زعما في الجبال انني نبقى نطلع ونهبط. مونتي نطلع ونهبط ديمونتي يعني هذا هو ضد اخر. مونتي ديمونتي او كور دو فواياج في وقت ديال السفر كان خصني نبقى نطلع ونهبط. انا شنو درت؟ مشيت ضربتها بالنعسه في الخيمه. جي بوكو ايمي عجبني احببته بغيت عجبني بزاف بوكو. ناجي دون لي فاغ انني نعوم في المواج ديال البحر لي فاغ. مي جي ديتيستي لكن كرهت جي ديتيستي فيغ لا راندوني انني ندير لا راندوني ديك المساريات اللي على رجلي. دون لي كولين في الجبال في دوك التلال ديال الغابه. سيتي ايبويزون كان داكشي متعب بزاف. جي هات دو te voir انا ما توحشتكم بزاف يعني خصني غير فوقاش نشوفكم. غروس بيز قبل كبيره. طون امي ريم صديقتك ريم. اذا هذه رساله. حنا شفنا لي زونطونيم اللي فيها بون موفيز كور لون شود فرواد مونتي ديمونتي. ها هما. و aimer détester. Barre les mots du lexique qui ne se rapportent pas au voyage. الكلمات اللي ما عندهمش علاقة بالسفر ضرب عليها. voyager سفر عندها علاقة. فاليز كذلك الباليزات مع علاقة بالسفر مباشرة. ميزون الدار ما عندهاش علاقة بالسفر. موان دو ترونسبور وسيلة النقل هي اللي كنسافروا بها أيضا عندها علاقة. تلفزيون ما عندوش علاقة بالسفر. تخان عنده علاقة. اورديناتور ما عندوش علاقة. الحاسوب كيبقى في الدار. فواتور كنسافروا بها سي ان موان دو ترونسبور. بيي دافيون القا ديال الطائرة حتى هي عندها علاقة مباشرة. اجونس دو فواياج وكالة السفر. كار هو الحافلة. ديميناجمون انتقال ما عندوش علاقة بالسفر يعني كاين فرق ما بين السفر في عطلة وترجع وبين الانتقال في خطرة. إذا اللي ضربنا عليهم هما ميزون تلفزيون اورديناتور ديميناجمون. نرجعو لأسئلة أخرى. écrit deux phrases en utilisant des mots ci-dessus. ديرنا جوج جمل بهاد الكلمات هادو اللي عاطينك تران اوغير هو التوقيت ديال السفر. بيي الورق ديال السفر. اوتيل الفندق. فاكونس العطلة. هنا اللي اختارت لكم انا هي جي اشيتي ان بيي دو تران. شريت ورقة ديال التران تذكرة مثلا ديال التران الصغار. بوغ بارتير باش نمشي. اون فاكونس في عطلة باش نمشي للعطلة ماشي في عطلة. لوتيل الفندق est au bord de la mer يعني على ضفاف البحر يعني قريب في الشاطئ قريب للبحر.
c'est agréable, c'est agréable. يعني إنه رائع أن يكون l'hôtel الفندق بدون البحر. Écris une phrase avec le mot acheter et une autre avec son antonyme. قال لك أسيدي كتب لي جملة مع هذا الفعل ديال acheter اشترى وجملة أخرى بالضد ديالو اشترى باع acheter vendre. أنا اخترتكم هذه. Nous avons acheté de quoi faire un pique-nique. Il a vendu sa moto. شرينا باش نديرو واحد النزهة بيكنيك هي ديك الخرجة اللي كتكون في الغابة ولا كتكون في الجبل بيكنيك نزهة. Il a vendu sa moto. هو باع الموتور ديالو. cherche deux antonymes et écris-les. نتا تقلب على جوج أضداد. هنا نخلي لك الاختيار أنك تقلب بالراس على جوج أضداد وخا تستعمل هادو النيت اللي خدمنا بهم وتكتبهم هنايا في الآخر ديالها. هنا نكونو كملنا.